أهلا أهلا، ويسعد لي أوقاتكم بكل خير يا رب. إن شاء الله تضلوا بخير وصحة على طول. كلياتكم بتعرفوني، أنا جيلان، يعني غالبية الأعضاء القديمين أو المشتركين القديمين بهاي القناة بيعرفوني وبيعرفوا مين أنا. أول شي حابة رحب فيكم ورحب بكل عضو جديد أو مشترك جديد بينضم لهي القناة، وحابة لكم إنكم منورين كتير كتير بقناتي الجديدة، أو بالأحرى القديمة بحلة جديدة. فإن شاء الله رح نكون رح نحط بهي القناة فيديوهات، أو رح نستعرض فيديوهات تكون مفيدة لإلي ولإلكم كمان، من خلال مواضيع أنا عم ببحث عنها، ومن خلال حلول بسيطة لمشاكلنا اليومية اللي بنوقع فيها بدون قصد. بمنتهى البساطة بنقدر نلاقي لها حلول. فإن شاء الله رح تكون هي القناة مفيدة لإلكم أولاً ولإلي ثانياً. ف من خلال عرض الفيديوهات اللي رح تصير، رح تكون فيديوهات تحفيزية، فيديوهات لمشاكل ونلاقي لها حل، وكمان وصفات بسهولة بنعملها لأولادنا وأطفالنا، وببساطة، بمنتهى البساطة، يعني شغلات فينا نعملها ونحن كنا مستصعبينها ونقول هي الشغلة صعبة، لا، هي بمنتهى البساطة فينا نلاقي لها حلول وفينا نعملها بكل يعني سهولة وعفوية. فكرة ببساطة مع جيلان، حتى المشتركين فينهم يطرحوا أفكارهم بالتعليقات، فيكم تطرحوا فكرة أو موضوع نحكي عنه، وإن شاء الله بالفيديوهات اللي بتكون متتابعة رح نعرض كل الأفكار اللي أنتو كمان بتطرحوها. رح تكون أفكارنا كلياتها من أرض الواقع، أو إنسان عايشها، أو إنسان بيحتاج لحل لمشكلته، فينا نطرحها مع بعض كلياتنا ونتشارك بحلولها. وقبل ما نعرض فكرة بفيديو جديد رح نهيئها ونحكي عنها بالفيديو اللي نحن عم نعرضه بنهايته، فبالتالي الموضوع الجديد رح ينعرض بنهاية الفيديو الحالي. هيك رح تكون الفكرة، ورح نقول عطونا أفكاركم وآرائكم حتى كلياتنا نتشارك الخبرات ونتشارك كمان الحلول البسيطة اللي رح تكون بمنتهى البساطة إن شاء الله. التجارب اللي رح أطرحها أنا أكيد عايشتها بحياتي الشخصية، وكمان قريتها بالكتب. كتير أفكار كانت متملكة عقلي وراسي، كنت أفهمها بشكل خاطئ، بعدين صحيت لإلها وحسيت حالي إني أنا لازم فيق لحالي ولازم غير من أسلوب حياتي. فحبيت كمان أشارككم الأفكار اللي أنا عايشتها والمشاكل اللي كنت أنا كمان تواجهني بحياتي وكيف تخطيتها، سواء كانت من تربية الأولاد، سواء كانت بمعاملتي مع الناس، سواء كانت بمشاكل أنا تتخللني مع الناس اللي أنا أتعامل معهم بحياتي الواقعية. فإن شاء الله هذا الشيء كلياته رح نشوفه بالقناة ببساطة مع جيلان. هذا الفيديو رح يكون فيديو ترحيبي وتعريفي بالقناة، مو أكتر، ما رح يكون في موضوع، بس إن شاء الله المواضيع الجاية رح تكون قريبة جدا. هلأ حابة أحكي بنقطة مهمة اتشارك معكم. بتحبوا توقيت الفيديوهات تكون ببداية الصباح أو بنهاية النهار؟ إذا كانت ببداية الصباح مشان تستمدوا منا الطاقة، أنا جاهزة إني أعرضها صباحا. وإذا كنتوا كمان حابين تختموا نهاركم بشي تحفيزي نعرضه تقريبا شي الساعة 10 بالليل بتوقيت ألمانيا، كمان أنا جاهزة. وفيكم كمان أنتوا تقترحوا علي اليوم والتوقيت والساعة كمان، الشي اللي بيريحكم أكيد أنا رح أعرضه بهي القناة. ولا تنسوا تكتبوا لي أفكاركم ومشاركاتكم والمواقف اللي مريتوا فيها والحلول اللي بدكم إياها مشان كلياتنا نتشارك بحلها. فأنا بتمنى إنه تكون هي القناة مفيدة لإلكم ولإلي كمان، من خلال المواضيع اللي رح أبحث عن حلول لإلها، مو من بنات أفكاري، سواء كانت من تجارب أنا عايشتها، وسواء كانت من كتب قريتها، وسواء كانت من مواقف أشخاص تانيين أنا سمعت عنها. فإن شاء الله رح تكون قناة خفيفة لطيفة وحلولها بمنتهى البساطة، وكمان مدة الفيديو ما رح تتعدى 8 ل10 دقايق مو أكتر إن شاء الله. والمشاكل اللي رح تنعرض على هي القناة مشاكل من واقعنا الحالي، مشاكل أنا عم شوفها قدام عيني عم تصير. العالم عم توقع بأفخاخ كتيرة وهن مانن حاسين، وأنا كنت واقعة قبلهم بهي الأفخاخ، فخ ورا فخ، فخ ورا فخ، لحتى صحيت على حالي. الحمد لله رب العالمين، ورب العالمين شفاني من هذا الشيء اللي أنا كنت فيه. وبصراحة بعد ما لقيت الحلول لهي المشاكل اللي أنا كنت واقعة فيها، بصراحة ارتحت نفسيا وجسديا كمان، لأنه الجسد بيرتاح كمان بالرياحة النفسية. أنا بتمنى منكم تكتبوا لي هلأ بهذا الفيديو بتعليقاتكم من أي بلد عم تتابعوني والمواضيع اللي حابين نطرحها، وإن شاء الله أول موضوع بالقناة رح يكون كتير فاتحة أو افتتاحية لطيفة وخفيفة، ورح تعجبكم إن شاء الله، رح تعجب كتير ستات منكم وكمان رجال إن شاء الله. هيك بيكون الفيديو التعريفي لليوم خلص، وبقلكم انطروني بالفيديو، أول فيديو رح يكون على القناة إن شاء الله. وسلام.